يا بدرات من حاز كل كمال ماذا يعبر عن أولاك مقالي يا بدرات من حاز كل كمال ماذا يعبر عن أولاك مقالي أنت الذي أشرقت في أفق العلا فما حوت بالأنوار كل ظلال وبك استنار الكون يا علم الهدى بالنور والإنعام والإفضال صلى عليك الله ربي دائما أبدا مع الإبكار والأصال وعلى جميع الآل والأصحاب من قد خصهم رب العلا بكمال يا بدرات من حاز كل كمال ماذا يعبر عن علاك مقالي أنت الذي أشرقت في أفق العلا فما حوت بالأنوار كل ظلال وبك استنار الكون يا علم الهدى بالنور والإنعام والإفضال صلى عليك الله ربي دائما أبدا مع الإبكار والأصال وعلى جميع الآل والأصحاب من قد خصهم رب العلا بكمال يا بدرات من حاز كل كمال ماذا يعبر عن أولاك مقالي يا بدرات من حاز كل كمال ماذا يعبر عن أولاك مقالي أنت الذي أشرقت في أفق العلا فما حوت بالأنوار كل ظلال وبك استنار الكون يا علم الهدى بالنور والإنعام والإفضال صلى عليك الله ربي دائما أبدا مع الإبكار والأصال وعلى جميع الآل والأصحاب من قد خصهم رب العلا بكمال يا بدرات من حاز كل كمال
ماذا يعبر عن علاك مقالي؟ أنت الذي أشرقت في أفق العلا، فما حوت بالأنوار كل ظلال، وبك استنار الكون يا علم الهدى بالنور والإنعام والإفضال. صلى عليك الله ربي دائما أبدا مع الإبكار والأصال، وعلى جميع الآل والأصحاب من قد خصهم رب العلا بكمال. يا بترات من حاز كل كمال، ماذا يعبر عن علاك مقالي؟ يا بترات من حاز كل كمال، ماذا يعبر عن علاك مقالي؟ أنت الذي أشرقت في أفق العلا، فما حوت بالأنوار كل ظلال، وبك استنار الكون يا علم الهدى بالنور والإنعام والإفضال. صلى عليك الله ربي دائما أبدا مع الإبكار والأصال، وعلى جميع الآل والأصحاب من قد خصهم رب العلا بكمال. يا بترات من حاز كل كمال، ماذا يعبر عن علاك مقالي؟ أنت الذي أشرقت في أفق العلا، فما حوت بالأنوار كل ظلال، وبك استنار الكون يا علم الهدى بالنور والإنعام والإفضال. صلى عليك الله ربي دائما أبدا مع الإبكار والأصال، وعلى جميع الآل والأصحاب من قد خصهم رب العلا بكمال. صلى عليك الله ربي دائما أبدا مع الإبكار والأصال، وعلى جميع الآل والأصحاب من قد خصهم رب العلا بكمال. يا بترات من حاز كل
لك مالي ماذا يعبر أن علاك مقالي أنت الذي أشرقت في أفق العلا فما حوت بالأنوار كل ضلال وبك استنار الكون يا علم الهدى بالنور والإنعام والإفضال صلى عليك الله ربي دائما أبدا مع الإبكار والأصال وعلى جميع الآل والأصحاب من قد خصهم رب العلا بكمال.